السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنقدم بعض الوصفات الطبيعية لمنع الشخير أثناء النوم. إحضار القليل من زيت النعناع ويضاف إلى كوب من الماء الدافئ، ويستخدم في الغرغرة قبل النوم، أو يمكن دهان بضع قطرات من زيت النعناع في الأجزاء السفلية من كل جانب من الأنف قبل الدخول إلى النوم. إضافة نصف ملعقة من الحبان المطحون إلى كوب من الماء الدافئ، ثم تناوله يوميا قبل النوم ب30 دقيقة. تناول ملعقة صغيرة من زيت الزيتون المضاف إليه نصف ملعقة من العسل قبل النوم بنصف ساعة، أو يمكن تسخين قطرات من زيت الزيتون ثم استنشاقه قبل النوم. استخدام ملعقتين من مسحوق الكركم ويضاف إلى كوب من اللبن الدافئ، ويتم شربه يوميا قبل النوم بنصف ساعة، حيث تعمل هذه الوصفة على تقوية الجهاز المناعي وزيادة القدرة على التنفس بصورة طبيعية.